أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن من حي من عزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات ما في الأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سلموا يا كعمبر صلوا على صدر الأمين مصطفى ما جل رحمة للعالمين. شمس الضحى محمد برد الدجى محمد نور الهدى محمد صلوا على محمد صلاة دنيا رسول الله عليكم سلام يا حبيب الله عليكم.